السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بالفيديو اللي فات اتعرفنا مع بعض كيف نحط كلمة السر للنود-ريد، وشفنا مع بعض كيف بتتم العملية. اليوم إن شاء الله راح نشوف مع بعض أول تمرين من تمارين النود-ريد. راح نتعرف سوا على أهم الأجزاء اللي بتهمنا، وبنفس الوقت راح نتعرف على أول تمرين ممكن ينعمل بالنود-ريد. تفضلوا معنا على الفيديو. أهلا وسهلا فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم رح نواصل رحلتنا للتعرف على بعض المزايا اللي موجودة بالنود-ريد، أو شو هو النود-ريد. هلأ بعد ما عرفنا كيف ننصبه وكيف نحميه، رح نشوف هلأ شو المكونات الأساسية اللي إحنا بنحتاجها بالنود-ريد. إحنا هون هلأ رح نستخدمها كاستخدامات منزلية بسيطة، خصوصا في التمارين الأولى، فهو تمارين بسيطة جدا وتخص المنازل بصفة خاصة. ولأنه عم نستخدم أشياء هاي، فما بعتقد إحنا رح ندرس كل العقد اللي موجودة هون. وزي ما اتفقنا، العقد يعني التجمعات، مو العقد اللي إحنا ممكن تخطر عبالنا، لا، هاي قصدنا فيها عقد يعني تجمع. طبعا أول شيء لازم نعرفه اللي هو إنه هاي العقد حاليا هي جاي مع النسخة تبع النود-ريد اللي نزلناها، ولكن هاي مو كل العقد. إحنا قد نحتاج عقد إضافية، فبدنا نقوم ننزلها كمكونات إضافية، وقد نضطر إلى حذف بعض العقد حسب الشغل اللي إحنا بنحتاجه. هلأ الحذف ما نو كتير مزعج لإلنا، لأنه فعليا ما بيشكل علينا مشكلة. يعني إنك يكون عندك مجموعة عقد تحذف منهم، ليش تحذف؟ يعني ما نك مضطر، لأنه ما بيشكل مشكلة. الإضافة هي المهمة واللي لازم نعرفها، لأنه هي الإضافة لما إحنا بنبلش نشتغل لازم نضيف الإضافات زي ما إحنا هلأ رح نشوف. هلأ بمجموعة العقد زي ما إحنا شايفين هون عنا كم كبير من هاللون العقد اللي نحن عم نشوفه. إحنا من هاللون بهمنا هلأ العقد تبع الراسبيري بي آي، اللي هو GPIO-in زي ما حطيناها، والGPIO out. شو هن هدلون الGPIO-in والGPIO out؟ هدلون هن عبارة عن مدخلات ومخرجات بالراسبيري. هاي المدخلات والمخرجات هي عبارة عن 40 بن الموجودين زي ما احنا شايفينهم هلأ بالصورة. ورح نشوف كمان الصورة الإضافية اللي هي صورة الراسبيري، وضعهم بالراسبيري نفسه. هدلون 40 بن فيهم بنات للتغذية الموجبة، مثل البن 1 و2 و4. هدلون بنات بتعطي باور، بتعطي تغذية. وفيهم بنات الأرضي أو السالب، وهن 6 و9 وال20 وال25 وال30 وال34 وال39 زي ما احنا شايفين. وفيهم بنات بتعطي متغيرات رقمية مثل 8 وال10. وفيهم بنات اللي باللون الأخضر، وهدلون اللي بالغالب احنا رح نستخدمهم، لأنه هدلون البنات بتعطي إما نبضة موجبة أو نبضة سالبة على مخرج البن. هلأ ليش عم نحكي هذا الكلام كله؟ هذا الكلام كله لأنه هدلون البنات هن اللي رح يعطونا التغذية اللي رح تشغل الريلي. الريلي؟ ايه الريلي، متذكرين الريلي اللي حكينا عنها انترنت الأشياء وشرحنا عنها؟ هلأ هي عنصر مهم وأساسي بالشغل تبعنا، وهلأ رح نشوف كيف رح نشتغل فيها وحدة وحدة. بس احنا هلأ أهم شي نعرف عن الGPIO، لأنه
هذا المكون أساسي بالراسباري، هذا المنفذ اللي بده ياخد من برات الراسباري ويدخل على السيستم تبع الراسباري ويطلع من الراسباري للمتحكمات. هلأ بضل عنا في مكون تاني احنا محتاجينه، ولكن للأسف هذا المكون أو هدول العقد ما موجودة هون. شو رح نعمل؟ رح نجي على 3 شرطات اللي موجودين في الأعلى ونضغط عليهم وننزل لتحت على المانج ونجي لهون على الانستول ونكتب داش. مباشرة طلعت لي الداشبورد اللي هي من 2 ماضيين تم إنشاءها. رح نجي نحتاج لمكون تاني اللي هو الليد، وهلأ حندور عليه. احنا محتاجين كومبوننت محدد بهذا الموضوع او عقدة محددة بهذا الموضوع. ايوه هيني لقيتها اللي هي هاي. رح ننصبها كمان. رح نشوف كيف رح نشتغل تمريننا الاول للنود ريد، وانا واثق انه رح تشعروا الموضوع سهل جدا جدا، ما انه كتير صعب. يعني اتنصبت، بنعمل اغلاق، بنيجي لتحت اللي هو الراسباري بي اي اللي هو المداخل والمخارج. هدول كانوا عنا. لاحظ انه طلعوا عنا هلا جديد اللي هو الداشبورد والليد. احنا بيهمنا الليد هاد LED لانه هذا اللي رح يعطينا الضوء اللي نحن محتاجينه بهذا الموضوع. اذا عنا هذا المكون اضفناه اضافه لمجموعه المكونات تبع الداشبورد. هلا حنشوف كيف بدنا نبدا. عنا اول شيء الفلو هو التدفق اللي هو المساحه البيضاء اللي هي موجوده. بنيجي على المكون الاساسي. اول شيء احنا شو هو مشروعنا اللي احنا محتاجينه بهذا التمرين. خلينا نفترض انه احنا بالمشروع تبعنا محتاجين نضوي لمبة داخل الغرفة او نشغل مأخذ كهربائي داخل الغرفة. رح نشوف كيف رح نعملها تدريجيا واحدة واحدة، ونطلع بالمستويات شوي شوي لحتى نشعر بسهولة الموضوع. اول شيء بنحتاج الشيء اللي اسمه السويتش. بنضغط عليه، بس ضغطنا عليه وجبنا له هون بنضغط عليه دبل كليك. لاحظوا معي اول شيء شو عطانا. هو عطانا بالاطار الاحمر هاد add new UI group اللي هو محتاج انه نضيف له مجموعة جديدة بالواجهة اللي بدنا نشتغل عليها. شو هي هاي المجموعة؟ بنضغط على القلم الصغير اللي هون، بنسمي المجموعة. اول شيء شو المجموعة بدنا نسميها؟ خلينا نسميها G1 اللي هو الجروب الاول. تحت منه برضو مستطيل احمر مرة تانية. مجرد انه طلع المستطيل الاحمر معناته هو ما رح يقدر يكمل العملية قبل ما نحن نكمل له اللي هو بده اياه. نضغط على القلم تفتح نافذة جديدة. هذا الجدول شو بدنا نسميه؟ خلينا لانه احنا عم نشتغل كمنزل خلينا نسميهم. انا ما عندي اعتراض على موضوع التسمية هون، انت بتقدر تسمي اللي بدك اياه. سميناه. هلأ صار عنا مجموعتين اللي هو اسم المجموعة والجداول تبعها اللي هو اسمها الهوم. اذا بدنا نضيف جداول اخرى بنضيف، ما عنا مشكلة. بس حاليا احنا بهذا التمرين ما لنا محتاجين اكتر من هيك. بنقول له اضافة add. هلأ لاحظوا الجروب صار هوم على G1. هلأ السويتش هاد شو بدنا نسميه؟ نسميه مفتاح. ثواني. مفتاح إضاءة. أو مفتاح، بكفي كلمة مفتاح. طيب سميناه مفتاح، ضغطنا عليه. تمام. إذن أول شيء المفتاح أصبح جاهز. بنجي بناخد مكون آخر اللي هو الليد، بنمسكه وبنحطه هون. هذا الليد رح نعتبره بمثابة المصباح اللي رح يضوي، ولكن بالمرحلة هاي رح يضوي فقط لنشوفه نحن. أما حقيقة هو ما رح يضوي، رح يضوي كسوفتوير فقط. ومع هذا لحتى نمهد للفكرة رح نعتمده هو كمفتاح أساسي.
بنضغط عليه دبل كليك، عم بيقول لنا انه هو بحالة الاطفاء رح يكون احمر، وبحالة الاضاءة رح يكون اخضر. هذا موافقين عليه اللي هو موجود هون. وهون اذا بدك تسمي هذا الاضاءة رح نسميها L1. تمام، سميناها L1 وبنقول له done. هلا اسم الليد لازال موجود. اذا بدنا نغير اسم الليد بننزل لتحت على النيم، هون بنسميه L1 شرطة 0. نقول له done. لاحظوا تغير الاسم، اصبح L1 شرطة 0. هلا بهاي التدفق اللي هو المساحة البيضاء موجود عنا عقدتين، رح نيجي نوصل العقدة الأولى مع العقدة الثانية. وصلوا العقدتين أصبحت جاهزة. بنيجي لهون على الدبلوي. كل هذا الكلام الآن عملناه وتعبنا عليه. في عنا نقطتين هون الزرق. شو معناتها؟ معناتها انه انت الشغل اللي اشتغلته لساته ما انحفظ. من فضلك احفظ الشغل. فبنضغط على دبلوي لحتى يحفظ الشغل. انحفظ الشغل، بنجي على شي هون على السهم الصغير هاد وبنضغط عليه وبننزل على الداشبورد. بالداشبورد بنلاقيهم صاروا موجودين. طيب خلينا نجرب نفتح نافذة جديدة ونروح على 190 92 160 68 70 100 /UI. UI يعني واجهة العمل أو واجهة العرض على الزائر، مانا الواجهة اللي انت كنا عم نشتغل فيها. هاي الواجهة بس من شان الزائر أو المتصفح يقدر يزورها. وبنقول له انتر. ليه هيك؟ صح، في غلط عنا لأنه احنا أعطينا بعد 100 مباشرة UI وهي ما مزبوط. هي لازم نعمل نقطتين في بعض، 1 8 8 0 هلا سلاش. لازم نعمل هيك. هلا زي ما احنا شايفين طالعة على الواجهة عنا هون. هاي الواجهة اللي هي المستخدم بده يستخدمها. طالعة فوق الصفحة الأساسية اللي هي الهوم، والجروب زي ما كتبناه اللي هو الG1 وبنقدر نعدلها بأي وقت، واللمبة الأولى اللي هو الليد الأول اللي هو L1 وطبعا نقدر نسميه زي ما نحن بدنا، والسويتش اللي هو رح يغير وضعية اللمبة من وضع الإغلاق لوضع الفتح زي ما احنا شايفين هلأ. هاي بهالشكل هاد احنا عملنا نموذج بسيط ولكن لوجيك. إن شاء الله يكون أول تمرين عجبكم. هو صحيح ممتع ولسه لقدام التمارين الجاي راح تكون أكثر متعة. بتمنى أنه يكون الفيديو عجبكم، وشكرا لكم وشكرا لمتابعتكم، وبننتظركم بفيديو جديد. أهلا وسهلا فيكم بالفيديو الجديد. إلى اللقاء.